الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نوط الجبروت عن شوائب النقص وسماته والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وكريمنا وطبيبنا وشفيعنا وغياثنا ومغيثنا ومأوانا وملجانا محمد المؤيد بساطع هججه وواضح بيناته وعلى آله وأصحابه هداة طريق الحق وحماته. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لقد استبشر أهل السماء بإسلام عمر، وجعله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الفاروق وسراج أهل الجنة ومفتاح الإسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صاحب الجود والكرم.